السلام عليكم. اليوم غنهضروا شويه على لي غي ديال تريبل اونطرينمون، بورداج ديال تريبل اونطرينمون. غيدات بحال هادو. بالنسبه لهاد لي غيد هادو ديال البورداج ديال البي ولا السفيفه، تيقولوها اكثر ديال الناس ديال السفيفه. هاد السفيفه هادي كطوى على جوج، كدار في البورداج سوا ديال الماطلات سوا ديال السدادر، بزاف ديال الحوايج كيديروا لهم هاد السفيفه هادي. هاد لي غيد ديالهم هادو كيركبوا ديال في تريبل اونطرينمون، ماشين تريبل اونطرينمون. كاينين البفاف، كاينين الجوكي، كاينين بزاف الانواع ديال لي ماشين تريبل اونطرينمون. هاد لي غيد لا ماجوريتي ديالهم تيوقع فيهم المشاكل، يعني كيتهرسوا اولا كطير ليهم هاد الطوله هذا. المهم الا كان الكيد ما مهرسش باقي فيه شي حاجه صحيحه، يعني كطير غير هاد الطوله هادي، تنعاودو نروطابيوه، يعني كنعاودو نصلحوه. غادي نوريكم اليوم كيفاش نعاودو نصلحو هاد الكيد هذا. بالنسبه لهاد السفيفه هذا ديجا راه معبور هاد السفيفه على هاد الكيد هذا. ديما السفيفه تقبضها من البور تشوف واش هي اللي صالحه له او ما صالحالوش. زائد حاجه اخرى هي الدريجات هادو اللي فيه، كي بعض المرات كيتكالاو في لونطري ديال الكيد، الا ما كانش هنايا عريض واسع مزيان، و بليس عنده واحد الحاشيه اللي ما يتكالاش فيها هذا البورداج، هاد لي طري هادو كيتبلوكا ما تيمشيش مزيان. دونك دابا غنوريكم كيفاش غنديرو نصلحو هذا ونصايبوه على اساس هذا الاساس، وعلى اساس انه يولي صحيح. يعني انك منين كنسدوه حتى من اللور من هنايا تنطلعوا له الطوله حتى لهنايا، باش ما تبقاش تحيد هاد لاطول هادي اللي من هنايا، لان السودير ديالو شويه صعيبه وقاصحه. دونك دابا اش غادي ندير؟ اول حاجه هي غادي نيطويي هذا، نيطويي بلا بروس ميطاليك، نحيد هاد ليطان قديم وهذا، وعاد ندوزو للطوله ديالو ونفصلوها ونصايبوها ونقادوها ونوريوكم لي زيتاب ايطاب بار ايطاب. اول حاجه خدينا اون طول ديال 40 بار 70 40 على 70، وغادي نبليو فيها واحد 2 المليم هنايا. جوج المليم تقريبا غنطويوها. هذه هي اللي غادي تشكل لي ديك الحاشيه اللي غتسمح لهادو انهم يدوزو لي طري، يدوزو سون فروطي، بلا فروطمون. يعني تلقاو هاد الجهه هادي ليس ورطبه باش يدوزو سون فروطي. ثاني حاجه نبلي هاد المورسو هذا غنطوي على جوج، وهاد البليه هادي تكون على الاكستيريور. غادي نبليه دو سيت فاصون. كنبداو كنزيرو خديت الغلط ديال تقريبا هذا، باش غادي نكونفورمي عليه على هذا. بحال هاكا. باش هذا غادي يركب هنا، وخصني يبقى لي هنا نفس العبار اللي كاين هنا، كاين هنايا،
يعني انني غادي نزيد ندور هاد الجهه هادي نقادها مزيان. لهاد الغرض هذا ديت واحد عرض من دابا غيكون عندي بحال هكا. غادي نطراسي هاد العبار اللي عندي هنايا، غادي نقطعو طولو. الطرف الفوقاني غادي يتقطع، التحتاني غادي نخليه نحتفظ به باش هو اللي غادي نقلبو للفوق. دونك غادي نقطع الطريف هذا، هذا انيتيل. هذا غندريسيه شي شويه باش غيجي هذا هنايا. ثالث حاجه درنا هي انسيرينا ديو بابي هنايا، وجمعنا الكيد غادي نسيروه في الليطو. غادي نسوديو لا بروميير بارتي، غنسوديو هاد لابارتي وغنسوديو هاد لابارتي، عاد غنقلبو هاد الفلون هذا لهنا يتجمع. بعد ما سيديت نيطوييت شي شويه هنايا باش ما يبقى شي ريزيدو ديال داك الزيت ديال الليطه، وغادي نقلب هاد لو فلون هذا غنقلبو لعند الكيد. شقيت هاد الشقه هنايا باش ما يمشيش هاد الطرف هذا حتى هو. دونك غنسد غير هاد لابارتي هادي. من بعد ما سديت غادي نسودي هنا ونسودي هنايا باش هاد الطوله هادي تبقى امباكت هنايا، يعني غادي تبقى لاصقه. يعني غنسودي هنا. ثاني حاجه حيت هاد الطرف هذا وفتحت واحد الفتحه هنايا باش نثقب واحد لوطرو نخرجو لهنايا باش نعرف لا ليميت ديالي ديال الكيد فين كاينه باش نقطع لي فلون اللي ما خدامينش. هاد لوطرو درناه باش نعرف فين غنقطع هنايا لهنايا
ومن هنايا لهنايا باش نحيد هاد الطرف هذا لان ما خدامنيش. دونك نقطع دونك هذا سي انيتيل، مازال غادي نقص منه حتى يولي الكيد مقاد. دونك غادي نضربو بالعمل من هنا باش نافلوريه باش يبان الكيد وعاد نكملو. دابا اجوستينا الكيد ولا باين. دونك خصنا هاد لي طيط هادو يتبليو لداخل. دونك غادي نبلييهم دابا وغادي عاد نكملو الفينيسيون ديالو، نيطويوه وندوزو فيه لابونط. كي هو وجدناه هاكي جا. هنايا ضمننا بان هاد لاطول هادي مقلوبه حتى لداخل، يعني انها مبقاش تحل هاد لاسودير من هنايا، وهادي بور رونفورسي هاد لاسودير هادي ومتبقاش تحل، يعني درنا طرف اخر من الفوق درناه هنايا، سوديناه من الفوق من هنا وسوديناه من هنايا وفينينا الكيد ديالنا. وها هو ناضي دابا. حتى هاد لي طون تنضمن بانهم هنايا ما كاينش فروطمون بزاف، ما كيتحكوش بزاف، يعني كيدخلوا فاسيلمون. تنشكركم على التتبع ديالنا. الكيد ها هو لي بيان روطابي كوم نوف بحال راه جديد وبليس سور وسودي مزيان، يعني انه غادي يدوز مده اكثر من كيد الا خديتيه عادي. يعني هاد الخدمه هادي اللي بغا يديرها مرحبا به، حنا ورينا الطريقه، الا ما قدرش عليها يتصل بينا وحنا نخدموها ليه.